حبايبنا من اسكندريه لاسوان، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ابطال اولى ثانوي، ابطال البكالوريا، عاملين ايه؟ من اسوان للسلوم، من الوادي للدلتا، من اسكندريه لاسوان، كل حته في مصر، يا رب تكونوا بخير. النهارده احنا في اخر حاجه اللي هو ايه؟ يعني حضرتك ما تخش الامتحان غير لما تكون متفرج على الفيديو ده. ليه؟ لان انا هقول لك معظم الافكار اللي وضع الامتحان بيهتم بيها. هقول لك ايه؟ معظم الافكار، يعني ان شاء الله تلاقي الافكار دي موجوده معاك بالنص. طيب احنا عندنا كام درس في البدايه؟ عندنا 6 دروس. تعال نمسك كده جزئيه جزئيه، تمام؟ ان شاء الله الفيديو مش هيبقى طويل، هننجزك في اسرع وقت. اول حاجه انت عندك بنتكلم عن الحضاره العراقيه، صح؟ حضاره العراق. تقول لي يا مستر عارفها وحافظها، والسومريه والاكاديه عارفها، حلو. بس احنا عايزين ناكد على شويه معلومات. يعني اول معلومه لازم ناكد عليها، لازم ناكد عليها ان السومريه مكانها في الجنوب، ومكانها في منطقه المصب، ومكانها في منطقه بنقول عليها سهليه منبسطه، تمام؟ دي الحضاره السومريه. وان السومريه عندهم حاجه اسمها تعدد العواصم، او تعدد المراكز، او تعدد رأس السلطه التنفيذيه، اللي هو اكتر من عاصمه في الدوله. حلو زي الفل. وان هم بيفضلوا حاجه اسمها الولاء للمدينه، عشان كده ما اتحدوش. ماشي. كمان عايزك تاكد قوي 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 ان اكاد وبابل واحد اللي هي البابليه القديمه، وبابل 2 اللي هي البابليه الحديثه او الكلدانيه مكانهم في الوسط، وان دي حضاره زراعيه برضو، وان دي حضاره سهليه منبسطه. حلو. اكد لي كمان ان حضاره اشور ونينوى ان هما كانوا الاثنين موجودين فين؟ موجودين في الاجزاء الشماليه، يقال عنها اجزاء ايه يا شباب؟ جبليه مرتفعه. الله ينور عليك. ركز لي كمان ان اول من وحد العراق سرجون الاول، ولكن لم يتسع، ما توسعش. طيب ركز لي كمان قوي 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 على كلمه السياسه الخارجيه. لاول مره نرى سياسه خارجيه في العراق على ايد الملك حمورابي، ثم على ايد الملك سرجون الثاني، ثم على ايد الملك نبوخذ مصر. يعني اصلا سياسه خارجيه، يعني الملك اما بيتوسع او بيعمل، يعني بيحارب او بيعمل معاهدات. حلو. طيب اركز على ايه تاني؟ ركز ان اضعف حدود العراق، ركز بالله عليك ان هي شرق وغرب. ركز لو قالك تعرضت لغزو شرقي هقول له الفرس. كم مرة؟ مرتين. حلو. في المرة الأولى بس احتلوها 200 سنة، يعني لمدة قرنين تقريبا، وده سؤال بيجي كتير برضه في الامتحان. طيب غزو غربي، اما هقول له الاسكندر، لو ما لقيتش الاسكندر هلاقي المقدونيين، ما لقيتش المقدونيين هلاقي مين يا شباب؟ هلاقي طبعا اليونان. طب قبل الفتح الاسلامي كانت العراق ساحه حرب من مين ومين؟ اقول له قبل الفتح الاسلامي كانت ساحه حرب بين الفرس وبين الروم. حلو زي الفل، عظيم. في مشكله لحد دلوقتي؟ سهله وجميله اهو. طيب يمثل سؤال في الزراعه مثل مصر في ايه؟ مثل مصر في اول حاجه نوعيه، تعال نشوف كده في الزراعه مثل مصر في نوعيه المحصول. قال لك شبه مصر تماما في نوع المحصول، ولكن عكس مصر في حاجتين: انحدار الارض وملكيه الارض. انحدار المجرى، لان الانهار عندهم منين لفين؟ الانهار عندهم بتجري من الشمال للجنوب، عندنا احنا من الجنوب للشمال. طيب عكس مصر في ايه؟ قال لك ملكيه الارض عندهم فرديه، ولكن في مصر كانت ملكيه الارض عندنا كانت مين يا شباب؟ كانت للملك. حلو. في الصناعه جميع الصناعات لها جوانب اجتماعيه عدا السيوف والرماح، جوانب عسكريه. تجاره بيطبقوا نظريه الاقرب واقرب حد من للعراق من جهه الشرق. حلو قوي السؤال ده. العراق بتتاجر مع مين من جهه الشرق؟ هقول له تعالى، بتتاجر مع بلاد فارس وبتتاجر مع الهند. طب من جهه الشمال هقول له بتتاجر مع الشام. وده سؤال وش جاي لك في الامتحان. طب اشمعنى دول تحديدا؟ عشان دول الاقرب ليها على حسب ما يجيب لي الاتجاه، وعلى حسب ما ببص على الخريطه. هل حصل تواصل اقتصادي؟ التواصلات مهمه جدا جدا جدا. حصل يا مستر امتى؟ هقول له حصل طبعا في امتى؟ في لما لقينا في منطقه جرزه 4 اختام اسطوانيه مكتوب عليهم الورقاء وجندة نصر. حلو، عاش، عظيم. طب شكل المجتمع في العراق، انا عايزك بس ركز لي ان المجتمع في العراق كان مجتمع طبقي، يعني الغني فوق والفقير تحت زي اي مجتمع في الدنيا. وعندك فوق كان في اعوان الملك. ليه الملك مش موجود؟ لان الملك في نظرهم مش شخص، مش بني ادم.
الملك في نظرهم هو المعبود. طيب وفيها كمان الكهنه، يبقى الكهنه موجودين في اعلى التقسيم الطبقي، وتقريبا هتلاقيهم في كل المجتمعات في اعلى التقسيم الطبقي الكهنه، وده بيدل على ربط السياسه بالدين. السؤال برضو اللي بيجيبه ان الطبقه هنا فيها الجنود وفيها تجار، قال لي جنود صح؟ يبقى طبقه عسكريه تتسع باتساع المعارك. والاخيره متاثره بجانبين، جانب اقتصادي عشان فقراء، والسياسه خارجيه عشان فيها اسرى الحرب. طيب اهم شيء بقى موجود في العراق طبعا هندوس فيها شويتين ثلاثه معلش، العراق مهمه جدا. اهم شيء موجود في العراق طبعا كان المعابد، والمعابد عندهم تسمى الزاكوره، وجمعها ايوه الله ينور عليكم، جمعها الزاكوره. جمعها ايه يا شباب؟ الزاكورات. بص بتاع البكالوريا فرق بين اهم شيء عنده ايه وبين هو بيهتم بايه. العراق بيهتموا بالزراعه، بس اهم شيء عندهم الدين. ليه؟ المعابد يحفظ فيها سجلات، يطوق فيها الملك، يتعلم فيها الاشخاص. واخر وظيفه ظهرت للمعابد هي الوظيفه الثقافيه اللي هي بتاعت تتعلم الاشخاص دي. طب ظهرت امتى يا مستر؟ هقول لك ان الوظيفه دي ظهرت بعد معرفه الكتابه المسماريه. طب الادب ادب واحد، ادب ديني شبه قصه الطوفان. العلوم اشهر علمين عندهم الطب والهندسه. بس لو قال لي تفوقوا على مصر، اقول له تفوقوا على مصر في ايه؟ صح، اقول له تفوقوا على مصر في الفلك، لان كان عندهم تقويم شمس كامل. والفنون فن العماره، الدوله الاشوريه والدوله البابليه الحديثه. طب فن النحت كانوا بينحتوا الصران المجنحه، والفكره دي عجبتنا عملنا بالهول. طب فن الرسم بيرسموا على جدران المعابد. طب احنا خدنا منهم ايه؟ خدنا منهم حاجتين، خدنا منهم فكره بناء ابو الهول، وخدنا منهم فكره الاختام بتاع الختم الملك حور محب، وده تواصل حصل في عصر الدوله الحديثه بنسميه تواصل فني. طب هو خد منك ايه؟ خد شكل الهرم المدرج، بقت كل المعابد عندهم تبنى على شكل هرم مدرج. طولنا شويه في الدرس الاول، لان الدرس الاول ما نقدرش نقول لك بيركز على ايه وايه لا، بس في الدرس الثاني وبقيه المنهج تعال نشوف الدنيا معانا اسهل كتير. الاول مهم جدا فبيهتم بيه هو، والاخير غير كده ان شاء الله الموضوع سهل. نبدا مثلا بفنوكيا. في فنوكيا مطلوب من حضرتك تفرق بين المدن الشرقيه بالنسبه للبحر المتوسط والشماليه بالنسبه لفنوكيا، وبين المدن الجنوبيه، وبين المدن ماشي شرقيه وشماليه وجنوبيه، وطبعا المدن اللي بتميل اكتر للتجاره مع قاره افريقيا ومع قاره اسيا. طب دول المدن بتميل اكتر للتجاره مع قاره اوروبا. طيب مين المدن ناحيه الشرق بالنسبه للبحر المتوسط وناحيه الشمال بالنسبه لفنوكيا؟ قالك بالترتيب صيدا، صور، جبيل، وغريب. طب اقرب المدن لمصر اقول له مدينه حيفا. طب عكا وبيروت ايوه مدن برضه ناحيه الشرق. طب المدينه الجنوبيه الفيضيه اللي بتشتغل بالزراعه مدينه بعلبك، وبرضه بتتاجر مع اسيا وافريقيا. حلو، يبقى اول حاجه في فنوكيا بركز على المدن. تاني حاجه لازم تركز على فنوكيا، اهم حرفه عند فنوكيا ايه؟ قال لك اهم حرفه كانت التجاره. خلي بالك اهم حرفه في العراق الزراعه، بس اهم حرفه في فنوكيا التجاره. هركز كمان على طبعا التواصل بالنسبه لمصر. لو قال لي تواصل سياسي هقول له حصل في دوله حديثه، عشان تحط اخناتون ورمسيس، سؤال متوقع كل سنه. طب لو قال تواصل اقتصادي هقول له حصل 3 مرات. انت عايز انهي مره؟ لو قال لي بدأ هقول له بدأ في الدوله القديمه عشان الملك سنفرو من ملوك الاسره الرابعه. طب لو قال لي زاد هقول له في العصر الدوله الحديثه على ايد الملك رمسيس الثاني. طب لو قال لي تبلور او ملك مصري استعان بالفينيقيين للدوران حول افريقيا هقول له الملك نخاو. طيب ركز في المجتمع بتاع فينيقيا مختلف عن المجتمع بتاع العراق. ازاي؟ قالك لو بصيت لمجتمع فينيقيا هتلاقي التجار في الطبقه العليا، في العراق لا. طب ليه؟ لان التجار في فينيقيا كانوا اهم حاجه واهم حرفه بالنسبه لفينيقيا، وده سؤال مهم جدا. طب اكتر سؤال برضو بيك كل سنه، قالك الابجديه الفينيقيه. يعني ايه يا مستر الابجديه الفينيقيه؟ يعني ايه الكلمه دي؟ قال لك الكتابه يا شباب، بس كتابه بمعنى كتابه، يعني مش زي مصر مثلا. مصر كانت هيروغليفيه رموز، العراق كانت سومريه رموز. هنا كتابه. عملوا الكتابه ليه؟ قال لك عشان دعم النشاط الاقتصادي وتحديدا حرفه التجاره. طيب تعال نشوف درس اليونان. ركز لي بالله عليك ان سبارتا عباره عن منطقه جبليه مرتفعه مثل مين؟ مثل اشور. كمان عايشه على النظام العسكري الصارم، مثل مين؟
مثل اشور. فدوله شبه الحضاره الاشوريه، عايشين على القتل والعنف والقتل والسلب والسرقه والنهب والكلام ده. طيب اما لو رحت عند اثينا، اثينا عملت اهم حاجتين في تاريخ البشر، وهنا في مقارنات مهمه جدا شفتها في التقييمات، ان فينيقيا فادت البشريه بالابجديه. طب اثينا فادت البشريه بايه؟ هقول له اثينا فادتنا بحاجتين، بالديمقراطيه يعني الانتخابات يعني الشورى، وفادتنا بالفلاسفه. يبقى لو قال لي هنا بقى، لو قال لي هنا استفاد العالم في الجانب الايديولوجي، يعني ايه يا شباب كلمه ايديولوجي؟ ها؟ اي الله ينور عليك، فكري. طب انت عايز مين؟ قال لي من فينيقيا، هقول له الابجديه. طب لو قال لي من اثينا، هقول له ها صح، هقول له طبعا الديمقراطيه والفلاسفه. طيب مين اشهر من الاسئله المهمه جدا جدا جدا، من اشهر من وحد اليونان؟ اول حد يوحد اليونان كان اسمه فليب المقدوني. بص زي ما انا قلت لك ان سيرجون الاول شبه نعرمر، ده كمان شبه نعرمر وشبه سيرجون الاول. ليه؟ لانه وحد البلاد. طب مين اللي بيقوم بمبدا العولمه؟ هقول له اللي بيقوم بمبدا العولمه الاسكندر، كان عايز يوحد العالم كله. طب لو قال لي حضاره تؤمن بمبدا العولمه الاقتصاديه، اقول له فينيقيا. طب لو قال لي مدينه تؤمن بمبدا العولمه، هقول له مدينه اغريت. فبالله عليك ركز، الدنيا معانا سهله وبسيطه، ما تصعبهاش على نفسك. طيب انا عايز اعرف بقى مين اسماء المؤرخين اليونان، نسأل فيهم دايما. خلي بالك طبعا، ركز لي بالله عليك في اسماء الكتب، مهمه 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 اسماء الكتب. عندك مثلا هيرودوت، الكتاب بتاعك اللي انت عملته اسمه تمحيص الاخبار، حلو. عندك بعد كده شخص اسمه بلوبيوس، بلوبيوس عمل كتاب اسمه التاريخ العام، مؤرخ. ثم بعد كده عندك شخص اسمه استرابون، استرابون عمل كتاب سماه الجغرافيا، مهم جدا تنسب الكتاب لصاحبه، بيحب هو يجيب الفكره دي، يجيب لك منها نقطه. طب يا مستر لو قال لي مين اللي اتكلم على شعر الملاحم، والمره المليون اقول لك ملاحم يعني معارك، يعني اتكلم ان الدوله وهي بتكبر كبرت على جانب عسكري. لو قال لي في اليونان هقول له هيموروس. طب لو قال لي في الرومان هقول له اينوس، معلش هقول له فرجيل، فرجيل يوناني. اما لو قال لي ده شاعر ماشي، اتكلم على جانب عسكري واتكلم ان الدوله بتاعته ظهرت بحروب وهكذا. طب لو قال لي يونان هقول له هيموروس. طب لو قال لي رومان روما ايطاليا بالله عليك فرق. طيب بالنسبه بقى للمعابد، فرق بين معبد البارثنون والبرسينون. معبد البارثنون متأثر بالعمارة المصرية، بس ده معبد روماني. والبرسينون متأثر بالعمارة المصرية، بس ده معبد يوناني. مهم جدا بالله عليك تفرق. طيب انا بس هديك الافكار اللي انت ما تاخدش بالك منها. في درس مصر تحت حكم البطالمة ركز لي في اول 3. اول شخص عندك اللي هو بطليموس الاول، بيتقال عليه المؤسس او المنقذ، شكرا. طيب بطليموس الثاني بيتقال عليه اقصى اتساع جغرافي، وده مهم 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 مهم. ليه؟ يعني ايه اقصى اتساع جغرافي؟ يعني اكتر ملك اتوسع، اكتر ملك نشر حضارته في ايه بقى؟ قال لي في اتجاه الشرق اللي هي منطقة الجزيرة العربية، واتجاه الجنوب اللي هي قارة افريقيا. طب هو انا عندي حد قبله اتوسع؟ اشبه الراجل ده اهو اللي هو بطليموس الثاني ده اهو، اشبههم بنبوخذ نصر. ليه؟ لان نبوخذ نصر برضو اقصى اتساع جغرافي في العراق، اما ده اقصى اتساع جغرافي في البطالمه. طيب بالنسبه بقى لبطليموس الثالث، قال لك بطليموس الثالث ده عمل حاجه اسمها تأليف القلوب، يعني قدر يكسب رصيد كبير في نفوس المصريين، ده اللي فتح لهم الصوامع اللهم انا بحبكم والكلام اللي انت عارفه ده. طيب بطليموس الرابع، اقول لك بطليموس الرابع عمل حاجه اسمها تمصير، بس اشترط يتعلم الكتابه بتاعتهم. تمصير يعني ايه؟ بدا يشغل المصريين في الوظائف وفي الجيش. طب في سؤال من الاسئله المهمه جدا جدا جدا، البطالمه ومحمد علي متشابهين مع بعض في ايه؟ متشابهين مع بعض في حاجتين، تجنيد المصريين ونظام الاحتكار. اوعى تنسى ان البطالمه طبقوا نظام الاحتكار، اتطبق فين يا شباب؟ اتطبق في الاقتصاد بس.
يعني اتطبق في الزراعه والصناعه والتجاره، وبقيه المجالات اتاثرت بيه. يبقى تاني الاحتكار اتطبق في الاقتصاد فقط. تمام؟ يعني ايه احتكار؟ يعني الدوله هي المتحكمه في كل حاجه، وده مهم جدا جدا جدا، بتيجي دايما في الامتحان. طيب عايزك كمان تركز على كليوباترا. ليه؟ لأن كليوباترا امرأة تولت الحكم، ودي المرأة الوحيدة اللي لها دور سياسي في المنهج، فوش هيجيبها في الامتحان. كمان كليوباترا وجودها في قمة الحكم أو على رأس السلطة التنفيذية، قال لك كليوباترا كده دورها إيه بقى؟ يختلف عن أفكار أثينا، وتحديدا افكار بيركليس. فاكر بيركليس ده اللي احنا قلنا عليه عنصري ضد المراه؟ منين هو عنصري ضد المراه ومنين كليوباترا هتمسك؟ فكده الافكار متناقضه هنا برضو في تركايه بين السطور، تاخد بالك منها، مهمه جدا. طيب ركز لي كمان على علماء التاريخ. طبعا ده مصري كان اسمه ميناتون السمنودي. واحد يقول لي يا مستر ميناتون السمنودي مصري، ليه البطالمه نسبوه ليهم؟ لانه كتب التاريخ بالكتابه اليونانيه، فطبعا نسبوه ليهم، وهم كانوا بيشترطوا كتابه الكتابه بتاعتنا خلاص تمام. طيب الدرس الخامس بسرعه، الرومان. وانت بتدرس الرومان احنا اتكلمنا كتير قوي ان دي حضاره بدات معتمده على جانب عسكري، حضاره يطلق عليها حضاره المصب، حضاره خدت من كل حضارات العالم. يبقى الدوله دي معتمده على جانب ايه؟ عسكري. ركز لي بالله عليك في الحروب. لو قال لي استطاعت توحيد البلاد، روما قدرت توحد ايطاليا والانتصار على ايطاليا، اقول له في العصر الملكي. يبقى سياسه روما بدات معنا من العصر الملكي. اما لو قال لي هزمت قرطاجه وهزمت مقدونيا، هقول له في العصر الجمهوري. يبقى تاني في العصر الجمهوري هزمت مين؟ صح، قرطاجه مقدونيا. طيب لو قال لي هزمت مصر وسوريا، هقول له ده في العصر الامبراطوري، وكده قدرت تهزم العالم كله. طب هي مشيت بكام نظام؟ مشيت بثلاث انظمه. النظام الملكي وحش جدا، قتلوا الملك. النظام الجمهوري كان حلو، بس حسوا ان مضحوك عليهم وان الاغنياء هم اللي ماسكين الحكم، وركز على النقباء العامه، دورهم كان همزه وصل بين الحكومه والشعب. ثم النظام الامبراطوري، وده كان افضل نظام عدى على روما. بعد كده اكتر من 1000 سنه روما تسقط. روما بتقسم اتنين، روما الشرقيه عاصمتها القسطنطينيه، وقعت على ايدي المسلمين الاتراك تحديدا محمد الفاتح. روما الغربيه عاصمتها روما، وقعت على ايد مين يا شباب؟ صح، وقعت على ايد البربر. طيب في الزراعه ما فيش حاجه تذكر صراحه، والصناعه برضو ما اظنش ان هيجيب فيهم اسئله قوي، بس هيجيب في التجاره، بيحب هو يجيب في التجاره. ليه؟ لان التجاره في روما مرت بمرحلتين. في العصر الملكي كانت تجاره اقليميه محليه داخليه، يعني مع البلاد المجاوره، مع الاقاليم المجاوره محدوده. في العصر الامبراطوري اصبحت تجاره عالميه، ده كمان فتحوا اسواق جديده. ليه؟ لان الامبراطور اكتافيوس صالح اعدائه، راح قال لقرطاجه نتصالح، يا مصر نتصالح، يا سوريا نتصالح، ونرجع نتاجر مع بعض. فدي مهمه جدا جدا جدا. طيب عايزين نركز على اشهر، بندرس ماده اسمها تاريخ، اشهر المؤرخين في روما. عندنا مين بقى؟ عندنا شخص اسمه اينوس وكاتو الرقيب. يبقى فرق بين مؤرخين البطالمه مين؟ ميناتون، وبين مؤرخين اليونان هيرودوت، صح، بلوبيوس، استرابون، وبين مؤرخين الرومان. تمام؟ مؤرخين الرومان بيتكلموا فين؟ في التاريخ. طيب عايزك كمان اخر حاجه نركز عليها، الدرس الاخير بتاع مصر تحت حكم الرومان. الدرس ده بقى بيركز عليه جامد زي الدرس الاول بالظبط، يعني دول اكتر درسين هجيب منهم اسئله، فبالله عليك اهتم. الفيديو يبقى صغنون كده لما لك كل افكار المنهج، مش سايب كلمه. تمام؟ مستحيل الامتحان يطلع من الكلام ده، مهم ان شاء الله يعني. المهم هتعملوا ايه؟ قال لك اول حاجه طبعا مصر لها اهميه اقتصاديه، ومصر لها اهميه جغرافيه بالنسبه لروما، ويقسموا مصر تقسيم اداري يشبه تقسيم الروماني، ثلاث اقسام، مصر عليا ووسطى سفلى. حلو الكلام ده، احنا عارفينه. هيهتموا بالزراعه، وهيزرعوا ورق البردي والكروم والعنب والزيتون، برضو احنا عارفينه. ركز لي في الصناعه. ليه اركز على الصناعه؟ لان في الصناعه عندنا شخصيتين، شخصيه اسمها هادريان اللي هو الامبراطور، وشخصيه اسمها سترابون. دول لما زاروا مصر الاول اعجب بالصانع المصري، قال لك ياه ده ما فيش واحد ما بيشتغلش، كله بيشتغل. والتاني اعجب بالبيئه المصريه، قال لك البيئه المصريه خطيره، تقدر تغير شكل الرمل تخليه ازاز، وتقدر كمان تغير شكل المواد الخام وتعمل فخار وتحفر في الارض وتطلع ذهب. فالشخصيتين دول مهمين جدا. التجاره مهمه جدا جدا جدا. تجاره عملوا ايه في التجاره؟ عملوا احكام اسواق. مستر عملوا احتكار؟ والله ابدا، اللي عمل الاحتكار في المنهج كله البطالمه بس. طيب عملوا ايه كمان؟ قال لك عملوا حاجه اسمها اعاده حفر قناه سيزو ستريس. طب سموها ايه؟ سموها خليج تراجان.
على اسم الامبراطور، طبعا هتنشط التجاره. طيب المجتمع عندنا 5 طبقات. ركز لي ان اليهود بيعيشوا في الحي الرابع في الاسكندريه، اليهود بيعيشوا في الحي الرابع في الاسكندريه. لاحظ ان المصريين كانوا بيدفعوا ضرائب كتير جدا وكانوا بيعانوا من الظلم، عشان كده قال لك كيف تخلص المصريين من الرومان. اول حاجه اسمها حرب بارده. لا مؤاخذه ما اقصدش حد، حرب بارده يعني حرب سلبيه. يعني ايه برضه حرب سلبيه؟ يعني حرب بيضاء. يعني ايه برضه يا مستر؟ يعني بدون سلاح، يعني مقاطعه، يعني ما فيش دم. احنا في الاول هنسيب القرى والمدن ونجري مقاطعين قوم، ما بنقتلش حد. لما لقوا ان الموضوع بقى طبعا مؤذي، فعملوا اشهر ثوراتهم ثوره اسمها ثوره الرعاه في الدلتا. ده اشهر ثورات المصريين ضد مين؟ ضد الرومان. طيب كمان عايزك تركز على حته مهمه جدا، عمرو بن العاص. عمرو بن العاص بعد ما دخل مصر عمل ايه؟ عمل حاجه اسمها تسامح. هل انت اول حد يعمل تسامح يا عمرو؟ قال لك لا طبعا. كان مين عندك قبل كده؟ كان الاسكندر ثم بطلميوس الاول، ودول الثلاث اشخاص اللي عملوا حاجه اسمها تسامح ديني مع المصريين. اديتك كل افكار المنهج في وقت سريع جدا. اتمنى ربنا يكرمك وتكون كتبت المعلومات دي، او على الاقل المعلومه اللي مش عارفها اكتبها، وان شاء الله نفرح كلنا. وبعد اللجنه اقول لي عملت ايه. كان معاكم مستر محمد ابو بكر، اخوكم كبير شويه. ان شاء الله نشوفكم في ثانيه بكالوريا ونعمل معاكم احلى شغل. توحشوني كتير قوي قوي قوي. سلام.